السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى نلقاكم الفيديو في احسن الاحوال وبصحه جيده، واليوم ان شاء الله مع فيديو جديد على القناه. وغادي نخرجوا من الكوزينه، واخيرا اليوم ديتكم معايا، درنا واحد الخريجه للطبيعه وخرجتكم معايا باش تشوفوا معايا الدنيا كيفاش دايره. صراحه زوينه غزاله بزاف، بما انه الحمد لله صبت الشتيوه اللي كنا افتقدناها، والحمد لله يعني الطبيعه موجوده والدنيا زيانه الحمد لله. صراحه افتقدنا هذا الجو بزاف بزاف ديال الخضوره في الغابه صراحه، لانه حنا المنطقه اللي كنسكنوا فيها يعني سوس. الناس ديال سوس عارفين باللي هذه المنطقه هذه كتعاني بزاف بزاف من الجفاف، والحمد لله يعني الدنيا زيانه شي شويه، خضرت شي شويه والحمد لله. وقلنا علاش لا ما ندير واحد الخرجه، دينا وليداتنا، خرجنا معيناتنا، دينا كاع اللوازم اللي غادي نحتاجو مع بعض الصديقات والاحباب، ودرنا خريجه اللي غزاله بزاف. دوزنا نهار اللي زوين بزاف، خرجنا فيه، بدلنا الروتين اليومي ديالنا وكسرنا هذاك الروتين اللي ديما مولفينو. الدراري كذلك يعني كسروا الروتين وبدلوا الجو. يعني ديما القرايه، ديما الدار القرايه، الدار القرايه. صراحه خرجناهم باش يبدلوا الروتين ديالهم حتى هما ويرجعوا بمورال طالع من بعد العطله ان شاء الله. ودابا كما كتشوفوا معايا الدنيا راه زوينه بزاف في الخضوره، وانا كنوريكم شجره الاركان. صراحه زوينه، بدات كتخرج هذوك الحبات ديال الاركان. ها نتوما هنا كنوريكم، صراحه زوين بزاف. والجو كان يا سلام، صراحه ما سخيناش بالنهار يدوز. نخليكم مع الفيديو باش تكملوا معايا اشنو درنا فيه وشنو هما الاشياء اللي حضرنا فيه وكيفاش دوزنا هذا النهار هذا. وكنتمنى لكم فرجه ممتعه، وما تنساوش الا كنتو غتشوفوا القناه لاول مره وعجبكم المحتوى اللي كنحط لكم، ما تنسوش الاشتراك والضغط على زر الجرس وتفعيله. كنأكد عليها كتفعلوا الجرس باش كيوصلكم دائما الجديد ديال القناة. ومرحبا بكم كاملين. وهنا غادي نبداو. درنا اللحم درنا الدجاج في الطاجين. هنا ديجا البنات كانوا شرملوا هذاك الدجاج، يعني جابوه مشرمل باش كيجي لذيذ وكيتبنن مزيان. المهم داروه في الطواجن بحال هكا كما كتشوفوا. هنا درنا غير طويجنات كما قلت لكم، يعني درنا داك الدجاج في الطاجين اولا في الطواجن. وهنا درناه مع دينا معنا البوطه الصغيره، دينا معنا البوطه الكبيره، ما خلينا ما دينا الصراحه. المهم درنا هاد الطويجنات هادو فوق البوطه غير باش كتشحر لينا داك الدجاج شي شويه في الاثناء اللي راهم يعني داروا العواد باش هذا باش يشعلوا، باش يطيبوا هاد الطواجن هادو على العواد. صراحه زوين بزاف، جاو لذات بزاف. الله يعطيك الصحه الاخت اللي كانت طيبت لينا الطوجنات، جاو يا سلام. درت لهم البصله درت القزبر والمعدنوس، وغادي دير الزيت. المهم هادشي تعاوننا فيه كامل، يعني كل وحده شنو دارت، شي كينقي البصله، شي كيقرد الربيع. المهم صراحه الجو كان يا سلام زوين بزاف. هنا الطاجين الاخر غادي دير ليه نفس الشيء، غادي دير ليه البصله وغدير ليه الربيع، ودرت عليهم شويه ديال الضمه ديال الزعفران اللي عطاهم واحد المذاق اللي زوين بزاف. صراحه كما قلت لكم طلعوا طويجنات يا سلام، ما شهيتكم فيهم. والطويجنات ديال الغابه اللي كيكونوا طايبين في الغابه وسيختوا على العواد راه كيكونوا واعرين ما تشبعوش منهم. وكذلك مع اللمه، يعني فاش كتكون اللمه وكيكونوا الناس مجموعين كتكون الماكله زوينه ولذيذه. هنا درت البصله ودرت القزبر والمعدنوس كيف العاده والزيت، وقطعت عليهم باش زعما يتشحروا شي شويه. هنا الطوجنات الاخرين كذلك غادي دير لهم نفس الشيء، شويه ديال الطامه ديال الزعفران باش كتعطي المذاق، حيت واقيلا ما كانتش درتها مع الشرموله ديال الدجاج ودرتها دابا. وغادي دير عليهم حتى هما البصله والربيع والزيت، وغادي نتسناو حتى يشعلوا لينا العواد مزيان. وهنا كما كتشوفوا هنا الاخت اللي تكلفت بالعواد راها شعلت العواد في واحد البلاصه، دارت الحجر تما باش ما يمشيش ليها ما تمشيش ليها العافيه مع الربيع، يعني درت ليها الحجره من الجناب.
وأنا هنا كنصور وكنوريكم يعني الجو كيفاش داير، شاركت معكم هاد النهار هذا بكل تفاصيله كيفاش داز. وهنا فرشنا هاد الحصيرة هادي الكبيرة باش يتجمعوا فيها البنات والعيالات اللي كانوا مشاو معنا لهاد الخرجة هادي. درنا في فرشنا هاديك الحصيرة تحت الظل ديال ديك الشجرة ديال الأركان، صراحة واحد الظليل ما شهيتكم فيه، زوين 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 بزاف. وهنا أنا كنوريكم يعني كنوريكم الطبيعة والجو كيفاش داير، والوليدات راه كيلعبوا لقاو داكشي اللي بغاو. أنا ولدي صراحة لقى داكشي اللي بغا، رجع حالته بالتراب يعني فرّغ كاع ديك الطاقة اللي كانت فيه فرّغها كاملة في هاد الخرجة هادي. وصراحة كلنا صراحة فرّغنا هاديك الطاقة اللي كانت فينا، لأنه صراحة عيينا من الجو ديال الدار ديما. والحمد لله بدلنا الجو. وهنا صافي راه العواد وجدوا، داروا الفخر فوق المجامر كما كتشوفوا. حيت كما قلت لكم راه دينا معنا كلشي، يعني كاع اللوازم اللي غادي نحتاجوهم راه ديناهم معنا. الكانون دينا، الطواجن دينا، العطريه، كلشي ديناه. هنا صافي راه داروا الطواجن على الفخر. وصافي دابا غادي يخليوهم باش يطيبوا على خاطرهم. وهنا ما كانش عندنا الكانون يعني مجمر اخر، درنا غير داك الحجر في الجناب ودرنا ليه داك الفخر في الوسط صافي، وطيبنا عليه هذاك الطويجين وجا زوين. يعني سلكنا راسنا صافي. هنا الطويجينات ديالنا بداو كيتقلاو، هنا كيتقلبهم كتشحرهم الاخت، كتقلب داك الدجاج باش كيتقلى من جميع الجهات. وما تديوش على ديك الروينه وديك الحاله اللي كانت تما، راه جمعنا كلشي، راه ماشي بحال الكوزينه راكم عارفين يعني الشغل ديال الغابه كيفاش كيكون الا كنتو خارجين. يعني لقينا كلشي في الارض وهذا، ومن بعد راه جمعنا كلشي ما خليناش هكاك. صافي هنا كما قلت لكم يعني بدات كتقلب في هذاك الدجاج باش كيتشحر من جميع الجهات. صراحه واحد الريحه طالعه في هاد الطويجنات ما شهيتكم، زوينين بزاف، جاو لذاذ صراحه. الله يعطي الصحه للسيده اللي كانت طيباتهم لينا، جاو لذاذ بزاف. وكما قلت لكم يعني ملي كتكون يعني الماكله طيبه على العواد وطيبه في الغابه ومع اللمه ديال الاحباب، كتجي الماكله ألذ صراحه. صافي هنا الطويجنات راهم تقلاو مزيان. هنا كدير عليهم البصله اللي كنا قطعناها، كدير لهم ديك البصيله من الفوق. وهنا مطيشه كذلك، الاخت اللي نقات لينا مطيشه راه كما كتشوفوا معايا. غادي دير لهم البصله وغادي دير لهم مطيشه. وصافي هنا درت عليهم مطيشه من الفوق. ودرت الزيتون حتى هو كذلك، الزيتون الاخضر اللي زوقت به الطويجين من الفوق. صافي غادي دير الزيتون لهاد الطوجنات كاملين اللي كتشوفوا معايا. وصافي هنا الطوجنات ديالنا من بعد ما طابوا طابت اللحيمه مزيانه ولا الدجاج طاب مزيان. صافي هنا زوقوهم بشويه ديال البيض مسلوق
وداروا ديك المزيوده ديال الحار، شويه ديال الحامض مسير. هنا كنوريكم هاد الطاجين كيفاش داير. جات المريقه خاطره وعاقده ولذيذه صراحه، جاو طويجنات لذاذ كنقولها ونعاودها لانه فعلا جاو زوينين بزاف في المذاق، رائعين جدا. صافي هنا غادي يزوقوهم كاملين بالبيض مسلوق، وجبنا معنا الخبز. جبنا معنا الخبز. صافي دابا غادي نكملوا التزيين ديال هاد الطويجنات، وغادي ندوزو باش نتغداو. هنا راني كنشارك معكم كلشي، يعني صراحه شاركت معكم النهار كامل كيفاش دوزناه بلا زواق بلا حتى شي حاجه، يعني داكشي متواضع وداكشي زوين. صافي دابا الطوجينات راهم واجدين غادي نتغداو. ومن بعد ما تغدينا الاخت اللي تكلفت لينا بالشفنج الله يعطيها الصحه، هنا بدات كتعجن العجينه ديال الشفنج، دارت الدقيق ودارت الخميره، شويه ديال السكر سنيده وشويه ديال الملحه، وغادي تعجنوا بالماء دافي، يعني عجينه عاديه. مهم الشفنج ديال الغابه وصراحه راه طلع زوين، طلع واعر. غتشوفوا معايا النتيجه ديالو من بعد ما غادي طيبوه كيفاش غادي يجي. صافي انا غادي تضيف في الماء دافي وغادي تبقى تعجن هذيك العجينه ديال السفنج. صافي هنا من بعد ما جمعت العجينه ودرت ليها الماء الكافي، دابا غادي تبدا تدلك فيها مزيان مزيان حتى كترطب مزيان. صافي ها هي دلكاتها، غادي تخليها باش تخمر مزيان. وهنا بدينا في الطياب، ما صورتش لكم من الاول، بدينا كنطيبو. كنطيبو على العواد. صراحه في الاول كنا كنطيبو هاد الشفنج هذا فوق البوطه، ولكن النار ديال البوطه كانت مهيله بزاف وما كانش كيطيب لينا، ما كانش كيتحمر لينا دغيا. ودرنا العواد، شعلنا العواد مره اخرى ودرنا عليه هاد المقيله هذه باش نطيبوا هاد الشفنج هذا. هانتوما كما كتشوفوا كيفاش جا زوين، جا منفوخ وجا هشيش وزوين بزاف، صراحه رائع جدا. وفيه هذاك المذاق ديال العواد، يا سلام ما شهيتكم فيه، يعني من السم ديك الريحه ديال العواد صراحه زوين زوين بزاف، والله الا رائع جدا. هنا كلشي معاون، كلشي كيصايب، حتى وحده ما جالسه كل وحده راه دارت يديها في هاد الشفنج هذا، وكل وحده دارت يديها في دوك الطويجنات، يعني تعاوننا بيناتنا باش نساليو دغيا وباش زعما نجلسوا شويه. وهنا البريريت ديال اتاي تا هو كيطيب على المجمر كما كتشوفوا. غنخليه حتى يتشحر مزيان مزيان وطلع كويس. يا سلام، شكرا الاخت اللي كانت صيبت لينا الاتاي، جا زوين. وهنا الشفنج ديالنا راه طاب، درناه في سنيده. واخا هاد الاول ما كانش تحمر لينا بزاف كما قلت لكم، المشكل ديال البوطه هذا راه مازال ما باقيين كيطيبوا، مازال ما كملوش الطياب ديالو. هنا اتاي ديالنا هو راه وجد، صراحه كويس مشحر مشبشب رائع جدا، صراحه لذيذ. جا كاس يا سلام لذيذ بزاف. وصافي جلسنا ودرنا الكوتي ديالنا، كلينا داك الشفنج وشربنا كويس ديال اتاي،
وعاودنا عمرنا براد آخر ديال الأتاي، وصافي وهكا داز النهار ديالنا صراحة ما سخيناش. بدلنا الجو مزيان مزيان، جمعنا هذيك الروينه كاملين اللي خلينا مورانا، وجمعنا ديك الحصيره وجمعنا داك الفراش داك عفوا داك المواعن كاملين، يعني كل وحده هزات شي حاجه، كل وحده جمعت شي حاجه ونقينا الدنيا ما خليناهاش زعما موسخه، كلشي تجمع كلشي كان هو هذاك. وصافي دابا راجعين للدار، دابا راه قرب المغرب ولا باقي ما كنمشيو الدن المغرب في الطريق، وحنا دابا راجعين للدار كل وحده غاديه للدار ديالها. صراحه ما سخيناش بالنهار يدوز. ما مشيناش بكري صراحةً، يعني لو كان مشينا بكري كنا غادي نبروفيتو أكتر في هاديك الخرجة. مشينا حتى ل12 ديال النهار، يعني تعطلنا شي شوية. داز النهار زوين صراحة ما سخيناش به، بدلنا الجو مزيان مزيان، ورجعنا بواحد الطاقة إيجابية، والدراري حتى هما لعبوا مزيان، شبعوا تراب، شبعوا خضورة. يعني صراحة الجو كان زوين بزاف والله ما سخينا نرجعو. وإلا كان عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش تخليو ليا لايك وتبارطاجيو مع الأصدقاء ديالكم والأحباب، وبالسلامة عليكم حتى الفيديو الجاي إن شاء الله. مع السلامة.